السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم عائلة فكرة تاني. أنا دكتور كريم علي. 9000 ونكسر حاجز المليون، ده كلام كبير جدا على فكرة. بحضر حلقة المليون إن شاء الله قبل الحلقة، غير بعد الحلقة خالص. حياتك هتختلف، معلوماتك هتختلف، هتاخد الشهادة رسمي كطبيب من عائلة فكر تاني. النهاردة هسيبكم مع لقاء شركة الجودة السويسرية حاولت كذا مرة تعمل معايا حوار، وانا كنت برفض، بقول يعني الناس عارفه يعني نقط كتير، بس فعلا مادام اقتربنا للمليون انا وافقت اعمل هذا الحوار عشان الناس تعرف الجانب الاخر من كريم علي اللي بيتكلم بعيد عن الطب، ايه اللي في دماغي، ايه رد على اهم الاسئله اللي بيجي في دماغ الناس. ده يعني هيبقى نقطه في تطور البرنامج، وقلت ان المليون دي مناسبة جميلة ان احنا نعرض هذا اللقاء. هسيبكم النهاردة مع هذا اللقاء بإذن الله، وننتظر حلقة المليون يوم الاثنين ان شاء الله. والنهاردة الجمعة ما تنسوش شوط الكهف. هسيبكم مع اللقاء رغي للصبح، حلقة جديدة، يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله. مليون متابع، وزي ما بيقولوا بلغتهم حصوة في عين ما يصلي على النبي. رحلة نجاح، رحلة ممتازة، رحلة من أعجب ما نعرف. في أقل من 8 أشهر من 0 لمليون متابع. مع الأعجوبة مع الدكتور كريم علي يسعدني أن أقدم لكم الدكتور كريم علي الإنسان. الدكتور كريم علي الذي لا يقدم نفسه، بل نحن نقدمه ليتعرف عليه الناس بكل محبة، بمحبة مليون إنسان. دكتور كريم علي، أهلا وسهلا. أهلا بك. ممكن أن أبدأ من 1000 سؤال؟ ده كتير أوي، فاضيين احنا. اوكي، ولكن سأبدأ من أبسط سؤال. من هو كريم علي؟ كريم علي، أنا يعني طبيب، خريج جامعة الأزهر الأول، عندي 43 سنة، متزوج وعندي بنت عندها 10 سنين جيسيكا. عايش في رومانيا، يعني من مواليد القاهرة، جامعة الأزهر، خريج جامعة الأزهر كطبيب. اشتغلت مدرس مساعد واشتغلت مدرس في كلية طب جامعة الأزهر، خدت الدكتوراه، وبعد الدكتوراه سبت مصر على طول. الدنيا كانت حياة بيس تماما. مامتي لغايه 35 سنه تقول لي: يا ابني انت يعني فرفور كده ليه؟ الدنيا ما شدتش عليك، ما تشد حيلك يا شويه. وحتى انا درست، يعني كانت هوايتي التمثيل، فدرست مع التمثيل. دكتوره سميره محسن الله يمسيها بالخير كانت تقول لي: يا كريم انت ما شفتش الوش التاني من الدنيا، عشان كده ما بتحسش بالناس قوي. يعني احد العقبات ان انا ممثل مش فاشل، يعني كنت طالع التاني على الدفعه في معهد الفنون المسرحيه سنه اولى. الدنيا ما شدتش عليا قوي. انت لو الدنيا ما شدتش عليك، لا هيبقى عندك خبرات، ولا هتفهم في الناس، ولا هتعرف تبني اسم، ولا هيبقى له قيمه، وهتعيش وتموت كده. جيت اوروبا، طبعا باشا بقى، دكتوراه ومستشفيات اوروبا منتظراني، لا الشهاده معترف بيها، ولا معايا لغه في رومانيا، ولا اعرف حد فبقيت تحت خالص، لا فلوس ولا شهاده ولا حد يعرفني ولا مساعده، انا ومراتي وبنتي. وده المكان اللي تبني فيه اي عدد ادوار واي ليجاسي او اي حاجه عايز تبنيها، تبنيها من تحت قوي، ده الاساس. قعدت 2 سنين ما اشتغلش كطبيب، كنت بشتغل في مصنع جزاره، بقطع لحمه يومين، يعني بذبح فراخ. ذبحت عدد مهول من الفراخ الصراحه. في الوقت ده كنت بشتغل يومين وباقي الاسبوع فاضي. في هذا الوقت ابتديت ادخل الجيم، لفت نظري اليوتيوب بتاع الدكتور بيرج. الراجل ده بيقول كل حاجه عكس اللي انا درستها في الكليه. هو الراجل ده كذاب، ويعني لازم يغتالوه، يا اما بيدرسوا لنا بال 13 وال 20 سنه بندرسهم ماجستير ودكتوراه وكليه غلط، في حاجه لازم اوصل لده. فتبحرت بقى التغذيه، المكملات، المعادن، الفيتامينز، تغذيه الانسان، ازاي الانسان يرجع ل 100 سنه ورا عشان الامراض اللي في الاخر دي ما تظهرش.
يعني ايه كان في ايه من 100 سنه، كان في ايه من 200 سنه. ده اللي خد دماغي. في هذه الاثناء ابتديت اكلم الناس على الفيسبوك، صفحتي على الفيسبوك، يعني في امل. وانا يعني انا كان عندي امل بس لسه ما ظهرش النتائج، بس انا كنت مؤمن بذلك. الامل وموتيفيشن ومهما تقع قوم. من 3 سنين الفيديوهات موجوده. ربنا بيختبرك، في يوم هيجي كويس. كنت بقول الكلام اللي انا شايفه دلوقتي، بس يعني بشجع الناس وهو لسه ما حصليش، بس انا مؤمن بيه وعارف ان هو يعني زي ما بقول للشباب الصغير، انت مش فاشل، انت ناجح، بس وقت نجاحك ما جاش. فابتديت اعمل فيديوهات كتير موتيفيشن. مامتي تقول لي يا حبيبي انت ما بتتكلمش في الطب ليه؟ الطب ايه؟ والله مراتي تقول لي سيبك من الموتيفيشن، يعني مش ليلتك مش بتاعتك، يعني انت بتشجع الناس في ايه؟ اتكلمهم في الطب. يا طب ايه بتاع. بعد ما وصلت لهذا يعني الكم من المعلومات عندي، قلت طب ما اجرب، يعني اكلم الناس في الطب. انا عمري ما نصحت ناس نصيحه طب، يعني دكتور. فتحت اليوتيوب، اول فيديو في اليوتيوب كان موتيفيشن برضه. مصر انا اشجع الناس بعيد عن الطب. وابتديتها بعدين، طب قالت لي طب كلمهم في اللي انت بتحبه في الرجيم والدايت. كلمت الناس في الرجيم والدايت، بومينج بقى. مامتي قالت لي شفت لو انا سمعت كلامي من زمان، انت شاطر في الطب، اتكلم في اللي بتفهم فيه. وحصلت بقى، ظهر كريم علي بالعلم اللي انا لا اخترعته ولا جبت كلمه من عندي ولا قاعد في معمل بخترع كلام، بنقله طبعا فهمه وبطبقه وبنقله للناس اللي مش عارفاه. ده دور انا، مش عالم، انا طبيب، فاعلم الناس اللي موجود في الكتب الصحيحه. انما انا لا اقدر اخترع ولا اقدر اقول تعالوا نجرب، طب انا ممكن اجرب. لا، مفيش الكلام ده. انا دكتور ادي الناس المعلومات الصحيه اللي المفروض يدرسوها في المدرسه. دي الخلاصه. طيب لو سمحت لي نرجع خطوة للوراء. ابتداء من الدراسة، ليش اخترت الطب؟ أنا طول عمري عايز أبقى دكتور، وطول عمري عايز أبقى جراح مخ وأعصاب من وأنا صغير. يعني قد كده عايز إيه يا حبيبي؟ دكتور مخ وأعصاب. ليه؟ في رأيي وأنا صغير الطب أحسن كلية، واحسن حاجه في الكليه المخ واعصاب، احسن حاجه في الدكاتره. هو كان فكرتي كده ان هم دول الناس الطب البيونيرز اللي هو احسن مجال طب واحسن حاجه في احسن مجال اللي هو. فانا من صغري دايما بضرب اعلى حاجه في، يعني هو كده. فكان دخلت كليه الطب، طبعا ما لقيتش نفسي في الجراحه الصراحه، مخ واعصاب ودم وستريس، وانا ما بحبش الاستريس حضرتك. بس يمكن حضرتك بتوافقني انه هذه التطلعات وهذا الأسلوب في إرادة الأفضل دائما هو واحد من أسباب نجاحك اليوم. بص يعني عشان يبقى طب ما انا كان طول عمري نفسي وناس كتير نفسها تبقى دكاتره، وناس نفسها تبقى مخترع، في فرق، في مساحه شاسعه جدا بين انك نفسك وعاوز وانك تحقق وتمسك في ايدك. الجاب ده بيقع فيه ملايين بقى، فلا يكفي ان انا نفسي في رأيي. برأي حضرتك شو الفرق بين نفسي وبين تحقيق نفسي؟ وضع خطة، كتابة أهداف مكتوبة، متابعتها بشكل يومي. جعان أوصل لها. أنا لو مش جعان بمنع عن نجاح. بص أنت لو عندك شغل وبزنس ومراتك تعبانة ولا ابنك في يعني أي حاجة في العالم مثلا، لا بعيد طبعا عن الأولاد، وجعان ميت ما اكلتش مثلا بقالك يومين كنت في سفر، هتفكر في اي حاجه الا لما توقف الكلاب اللي بتنهش عايز اكل دي؟ لا، هو الجوع كده، جوع النجاح. مفيش حاجه انا جعان، مش وانا جعان بقالي ما اكلتش يومين تقول لي اتفرج على التلفزيون، مش وانا جعان اقول لي روح الجيم، مش وانا جعان تعالى ندردش مش عارف ايه. مفيش، انا جعان هفضل ادور على اكل لغايه ما اوصل. لو مفيش الجوع ده هتضيع، لان هتقع كتير وهتقف كتير وهتفشل كتير، وهتجرب مره و10 مش نافع، وتجرب الطريق ده مش نافع، وتتقدم خطوه تصحى تلاقي نفسك 10 مرات ورا. هي كده، هو النجاح كده. فلو الجوع ده مش موجود على طول مش هتوصل، مش هتحقق حاجه. بصراحه كنت اتوقع هذا النجاح. لا خالص، لا خالص. بص honestly صراحه انا يعني من جوايا طول عمري حاسس ان انا مش ممكن هعيش واموت كده. لا بس ما كنتش عارف في ايه يعني. وانا صغير او مش وانا صغير، لما خلصت كليه ودخلت درست مع تمثيل، قلت انا قدامي بقى ممثل مشهور وهوليود، عايز امشي في هوليود واخد الاوسكار. هو انا كده احط في دماغي في اي حاجه ابص احسن حاجه ايه والعب عليها، انا كده. فانا سبت التمثيل، يعني سبت معهد الفنون المسرحيه فقلت لا مش كده يعني. طب ايه؟ طب انا هبقى يعني كويس في ايه؟
انا ربنا خلقني في الدنيا دي اقدم ايه للناس، ما كنتش اعرف. بس اي وظيفه اي مكان اتحط فيه احسن حاجه ادور عليها واوصل لها. هذا الطموح. في اي حاجه، يعني سواق تاكسي هبقى احسن سواق تاكسي في البلد، دكتور مخ واعصاب احسن دكتور مخ واعصاب في العالم. هي كده، دي تركيبتي كده. اشكرك. طيب اسمح لي باسئله صريحه. انا اموت في الصراحه، انا ما يهمنيش حد. البعض ربما يحاول ان يصل للشهره. من هؤلاء البعض؟ اسميهم بسرعه. بصراحه هم مغمورون لدرجه اني لا اعرف حتى اسمائهم. ولكن البعض يحاول البعض يحاول أن يصل للشهرة للأسف من الباب الصغير عن طريق الانتقاد. والانتقاد الذي أقول بصراحة لو كان انتقاد علمي لكنت ربما أول المرحبين، ولكن انتقاد غير أخلاقي، ويعني سأحافظ على هذا المستوى من الكلام. حضرتك شو انطباعك؟ شو هي ردة فعلك على مثل هذه الانتقادات؟ الناس اللي بتنتقدني لاسباب خفيه ولا لاسباب علميه؟ عشان ده فرق كبير. دول خليهم ياكلوا عيش على قفانا، يعني عايزين شويه مشاهدات، عايزين يلموا الناس، مش هتكلم عليهم لا يعني. انما الناس اللي بتنتقدني اساتذه القلب، دكاتره محترمين، طبعا باسلوب يا دكتور الكلام ده مش صح، يا دكتور الكلام ده بتجيبه منين، يا دكتور فين الابحاث، يا دكتور الكلام ده مش مثبت. ده نتكلم. انا دكتور وعندي عقليه طبيه غصب عني، حتى لو انا يعني مش عاوز. كتر المذاكره وكتر المرضى طبيعي، يعني من سنه كام، يعني كان من دخلت الكليه وانا عندي 18 سنه، انا 43 سنه، كل ده فين؟ في الطب. فاللي انا بوصله، ودي كلمه فكر تاني، اللي ابعدي اي حاجه على عقلي. يا جماعه تعالى نتكلم على الضغط مثلا. هل ينفع ان ربنا ادى بعد المرض ده مثلا، او انا مرضت باذن الله طبعا جالي ضغط الدم عالي، يبقى مركب مش ربنا يعني مش محطه في الطبيعه، واحد بني ادمين عملوه عشان يقللوا الضغط، وافضل طول عمري عايش بهذا الدواء لو من غير اموت. يعني مرض الضغط هو عباره عن نقص ادويه ضغط الدم في الدم، يعني ده تعريف المرض. عندي سكر، هل هو نقص ادويه السكر في الدم فلما اخد ادويه السكر اخف؟ واي مرض بقى لا. جه في عقلي ركب؟ لا، ده الجسم العبقري اللي ربنا خلقه بيدينا اشاره، بيقول لي انا اللي معلي الضغط، دي مش غصب عني، عشان في حاجه واقفه قدامي. الاكسجين عايز اوصله، الدم عايز اوصله، في ستريس، فانا محتاج الضغط اكتر عشان الاكسجين يوصل اكتر والجسم يبقى اليرت اكتر. الله، يبقى في حاجه ما قبل الضغط. طب ما انا سيبني من الضغط اللي ظاهر ده وادخل ديب بقى في الجسم. فدي الفلسفه اللي جت في دماغي. في كل الامراض اللي في العالم لغايه السرطان استجابه عبقريه من الجسم لسموم. هو مش يعني ربنا خلق السيستم ده، لا لا لا، شويه خلايا كده بمزاجها بقت تكبر وعملت سرطان من بره ايد ربنا مثلا، ولا عيب في خلق ربنا مثلا، ولا ديفو في الجسم اللي ربنا خلقه. لا، انا لا اؤمن بما فيش ديفوهات. الله، امال ايه اللي ده مرض؟ ازاي مش اسمها مرض؟ المرض يا انت سممته يا انت خدت منه حاجه لازم يمشي بيها البنزين، اللي هو معادن وفيتامينات واكل صحي ونوم وكامل الهري اللي احنا بنهري ضاع عمري فيه. دي مدرستي. فدي الدكاتره اللي مش عاجبها الكلام ده، طيب يعني افتح. يعني انا الحمد لله بفضل ربنا وصلت الى جزء من النجاح والبومينج اللي حصل ده. ليه؟ لان انا منفتح، انا بقبل اللي درسته وبقبل الاخر، اسمع من الاخر، اسمع. انا دكتور طبيب بشري، عندي فيديوهات عن الحجامه وتحط عسل في السره حضرتك. انا دكتور مش عطار، كامل الاحترام، مش بتاع اعشاب، مش دكتور زراعه، انا طبيب بشري. صوره الطبيب البشري اللي في دماغنا الكليه والادويه والروشته والحقنه والانشيبيوتيك اهو ده. فانا لا، انا فتحت دماغي. ما يمكن في اعشاب تخفف، ما يمكن في اسلوب تاني، ما يمكن في ناس بتتكلم صح من اعداء، مش اعداء اللي هم مخالفين الراي.
الدكاتره لو فتحوا دماغهم للراي الاخر مش هبقى كريم علي لوحده، هيبقى في ملايين الدكاتره بيقولوا نفس اللي بقوله فقط. يعني ده بيني وبين اللي معارضين، بس عرضوني طيب نتكلم، افتح مخك ليا. طبعا انا فاتح مخي ليك لان اللي انت بتقوله ده انا دارسه وكنت بكتبه. اي عيان يجي لي العياده بياخد دوايين مضاد حموضه عشان احمي المعده، الروتين. عرفت دلوقتي ان لما ربنا خلق الحمض ده مش اوبشن، ده هو اللي بيهضم البروتين، ده هو اللي بيمتص المعادن، ده هو فيتامين بي 12 من غير حمض وحديد من غير حمض، والبكتيريا من غير الحمض هتترعرع ويبقى فيه الكانديدا اللي ماليه العالم، هيبقى فيه هيليكوباكتر اللي هي ملايين البشر عندهم هيليكوباكتر. ليه؟ عشان ما فيش حمض معده. فازاي كل الدكاتره اكتب له اي واحد في اي مكان عندكم يعني في العالم، شوف الروشته بتاعت والدتك 4 5 حاجات ضغط وسكر وهي هتلاقي في دواء حموضه معاهم. ايه ده يا دكتور؟ لا عشان احمي المعده، احنا درسنا كده. فاختلاف، افتحوا دماغكم عشان احنا درسنا حاجات كتيره غلط ولازم تتغير. طيب دكتور، لو حبينا نسألك، الرسالة اللي حضرتك جاي فيها رسالة التغيير والفكر الثاني، ومثل ما أنا فهمت من حضرتك إنه ما يكون دور الطبيب معالجة مظاهر المرض دون معالجة جذر المرض. هذا الفكر الثاني أين يبتدي وأين ينتهي؟ أنا ببتدي يعني من بعد والناس عندها 17 سنة رسالتي تيجي، ابتدي حسن اكلك، ابتدي روح رياضه، ابتدي تنفس كويس، ابتدي ابعد عن السكر، ابتدي ابعد عن الدقيق، ابتدي ابعد عن الحاجات المرشوشه. ورسالتي مستمره مع الناس لغايه ما يبقى اللي انا ان العوده للطبيعه روتين عند جميع البشر اللي نوصل لهم. اكلك مهم، نومك مهم، ستريس عدم وجود ستريس مهم، الشمس مهمه، فيتاميناتك مهمه، معادنك مهمه. دي لازم توصل لكل واحد في كل العالم. دي رسالتي، هفضل اقول الكلام ده واخلي الناس اللي بيسمعوني يقولوا الكلام ده لغايه ما كل العالم يعرف. ما تستناش المرض يوصل بخطأ منك، عدم اكلك الحاجات الغلط. يعني الطب الوظيفي اللي انا يعني مقتنع بيه تماما اكتر من الطب العادي، يعني بيقول لك اي مرض في العالم عباره عن يا اما سموم، يا اما نقص في الحاجات الاساسيه في جسمك، يا اما استرس زياده. فانت لو قفلت الثلاثه دول انا اجزم ان 90 من 80 ل 90% من امراض العالم هتختفي. 80 ل 90%. طبعا بقى الحوادث والكسور والحاجات، واللي مولود مثلا القلب ضعيف الكلام ده. انما سكر هيختفي تماما، مش هيبقى في مرض سكر. ما انت لو منعت السكريات من العالم الناس هيجي لها سكر ازاي؟ لو منعت الاسترس، طبعا الستريس هيبقى موجود، بس لو عرفت هاو تتعامل، هاو تو مانج الاسترس، هيجي الضغط والسكر والكوليسترول منين؟ لو بطلت اكل مش سليم، يعني الضغط والسكر وتصلب الشرايين والجلطات والربو والحساسيه والامراض المناعيه والعجز اللي هو العجز، تعجز بدري من السكر اللي في جسمك، والزهايمر، كل ده هيروح، كل ده هيختفي لو انت اكلت صح من صغرك. انت مدرك؟ انت عارف الحاجات اللي انا بقولها دي بتصرف عليها كام مليارات قد ايه كل سنه؟ وايه مليارات في ايه؟ في انه يديك دواء تمشي بشنطه الدواء الحاجه لغايه ما تموت، مش عشان يخففوه، مش عشان يقولوا للناس بطلوا اكل سكر، بطلوا اكل بيتزا، بطلوا اكل الحاجات المحمره، لا، يقولوا للناس كل كويس، عيش كويس. لا، هو مش بيعملوا كده، بيقولوا اعلان عامل حموضه، خد لك الدواء الفلاني تبقى تمام. يا عم قول له بطل اكل زباله، لا مؤاخذه. لا مش الكلام ده، انا عايز ابيع، عايز يبيع دواء حموضه. الكوليسترول، طب ما حضرتك ما تقلل الفركتوز من جسمك، اعمل رياضه، اتمشى، خد حاجات طبيعيه تقلل الدهون. لا خد مضادات الدهون. هم في ناحيه واحنا في ناحيه، فاحنا لازم احنا بقى اللي نتصرف في الموضوع. فدي رسالتي، لما الناس تعرف ان ممكن 90% من امراض حياتك هتروح لو انت مشيت الجسم ده زي ما ربنا عاوزه. البعض ربما اللي عنده الغيرة، أو ربما الصغار الذين يحاولون ركوب الموجة، يتهم بأنه ربما لك مصلحة أو ربما لك فائدة من بعض الشركات التجارية ماديا يعني؟ نعم.
شركات انا في من اوائل فيديوهاتي انا قلت انا وطبعا الناس يعني اي حد عارف اي حد يوتيوبر بيجي له يعني هو كل الاعلانات والمعلنين والشركات بيدوروا على ايه؟ على الناس، عايزين يوصلوا للناس، فاي حاجه في العالم توصلوا للناس بيروح يدفع فيها فلوس. ليه بيدفعوا في التلفزيون مثلا ان دقيقه مش عارف $30,000 ولا ليه؟ عشان بيروح للناس، هو عاوز الناس، فطبيعي اي يوتيوبر هيجي له ناس يعرضوا. انا مدي وعد لكل المتابعين من ايام ايه مش عارف، كان عندي 10,000 باين، وقلت لو عندي مليون، راجل فيديو موجود، فيديو النحافه، اخر 5 دقايق في فيديو النحافه. نعم. قلت انا لا يمكن هقبل يبقى الفيديو ده سبونسر كذا تحت رعايه كذا لو عندي 10 مليون، لان انا طب هيقول لي يا دكتور ده انت كل مره تقول في ادويه كذا وكذا، وحتى في امازون وخدوها من اي هيرب. انا لما اجرب والاقي حاجه كويسه انا اللي اقول للناس عليها يروحوا يشتروها، انما صحاب الحاجه يجوا يقولوا لي خد فلوس عشان تدي الحاجه، لا والله العظيم لو مليار جنيه اولا مستوره معايا بفضل ربنا، مش مستني فلوس. واي حد عارف يعني في العالم الدكاتره مستورين في اوروبا، ما احنا يعني مش في بلادنا الحمد لله، هنا الدكاتره بياخدوا كويس. انا عندي بيزنس خاص عامل فيه كتب الاي باي والاي كوميرس، لما كنت فاضي اتعلمت الكلام ده وبقيت ادي كورسات للناس ازاي يكسبوا من النت. فانا الحمد لله داخل اليوتيوب مش عايز فلوس من اليوتيوب. فده ليه يعني ليه ابيع الناس عشان اكسب قرشين زياده؟ ما انا عندي قرشين اصلا. ليه يعني اخدع مليون واحد عشان واحد بس يكسب؟ ده لا دين ولا شرع ولا ربنا هيبارك لي في بنتي والحسنات الملايين اللي الناس بتدعي لي دي، ممكن كل ده يروح لو انا خدعت واحد فيهم. يلا يخرب بيته ده سوق لمنتج والمنتج ده مش عارف ايه. فانا ممكن منتج يعني ما حدش يعرف عنه حاجه والناس صحابه ما بيفهموش حاجه لا مؤاخذه، بس الاقي المنتج ده جاب مع الناس، اطلع احط صورته واقول روحوا اشتروه كلكم من غير ما اخد مليم، لان انا نفعت الناس. فكون ان انا يكون ليا مصلحه تجاريه من منتجات اللينكات اللي تحت دي من امازون، كل العالم في امازون، مش عيب على فكره ان انا اخد لينك من امازون ويجي لي 1% او 2%، بس لا هو سورس ولا خيانه لحد، وانا اللي مختار المنتج ومتاكد منه، وبوفر على الناس انه يروح يدور ويجرب 10 و20 30 منتج، لا تك اشترى المنتج. طب ما انا وفرت له وقت. فانا شايف انا طول عمري حتى بعلم الناس في البيزنس، اقذر حاجه علموها لنا واحنا صغيرين انا ومن بعد الطوفان انا اكسب وموت المنافسين. ليه؟ في حاجه في العالم اسمها وين تو وين. هو مش ربنا يوم القيامه الواحد ظلم واحد يقول له بص يا عبد عارف القصر اللي هناك ده، يقول له يا رب ده لانهي رسول ولا لانهي نبي؟ يقول له لا ده لمن ده لمن يدفع الثمن. يقول له يا رب الثمن؟ قال له عفوك عن اخيك. فياخد بايد اخوه اللي ظلمه او اللي قتله او والاثنين يدخلوا الجنه. مش ده وين تو وين؟ اهو ده اللي احنا بنعمله، انا اكسب وانت تكسب، انا اكسب والناس اللي قاعده في بيوتها تكسب. انما واحد يكسب وواحد يخسر دي قذاره في رايي. فلا مش دخل ليا، وعمري ما هبيع الناس عشان فلوس، لان يعني دعوات الناس اهم، وانا مش محتاج فلوس الحمد لله عشان ادخل في بيزنس او ادخل بيزنس في الطب او ادخل الطب في البيزنس، وده هيجيب لي ملايين والناس عارفه الله الغني. وبعدين في نقطة تانية بالنسبة للموضوع ده، انا بقول للناس مثلا السبيرولينا دي حلوة، انا قلت اوعوا تشتروا سبيرولينا يا جدعان الا من الراجل اللي هناك ده 100 والله. يا عم سبيرولينا دوروا واشتروا، كلوريلا اشتروا، اوميجا 3. انا في اي فيديو قلت اشتروا من الماركة الفلانية من عند عمه اللي فاتح الكشك اول الشارع؟ لا يا عم اشتروا من انا بقول الاسامي العلمية، عمري ما قلتش اسامي ادويه، دايما بقول الجينيريك او الاصل. فانت عندك طب انا مثلا يعني كل المنتجات اللي انا بحط اللينكات بتاعتها ما تنفعش في مصر، امازون ما بيوديش مصر، وانا اصلا على فكره جمهوري معظمه مصر. فيعني انا كده بقى انا بقول يبقى انا كده بضر اهلي لو انا هقول للناس اشتروا من امازون، ما حدش يشتري من امازون. طب المصريين يعملوا ايه؟ لا اسبرولينا يا عم دور عليه في العالم كله، خلك يبعت لك تلاقي عند حد في مصر هنا ولا هنا. انا بقول الاسامي وهو الناس حرين، ما بديش براندات ابدا. فده يعني برضو واضح كلامي. طيب دكتور، البعض يتساءل ان كان الكلام اللي حضرتك عم تقدمه الفكر الثاني هو فكر صحيح، ليش ما بتعمل دراسات تخصصية تثبت
الاشياء اللي حضرتك عم تقولها مثل انه سبيرولينا مثلا او الكلوروفيلا ينفع في كذا او في كذا. انا مش عالم، ده ليس دوري ان انا اقوم بابحاث. انا دوري كطبيب ان انا اقرا المراجع بتاعته، وبعدين في حاجه كده في السكرت، يعني اللي انا بعمله مثلا في مليون فيديو كتاب عن السبيرولينا، انا ما بقراش الكلام ده كله خالص. ايه بفايدتي بقى؟ يعني ما انا ما لازم برضه اشتغل عالي كطبيب. انا بشوف السبيرولينا دي مكوناتها ايه، ده موجود فيها كذا، فيها يود مثلا، فيها فيتامين كاف، فيها فيتامينز، فيها انتي اوكسيدنت، وانا عارف الحاجات دي بتعمل ايه، فانا بربط اللي موجود بالنتيجه، فابتدي اديها للعيانين، اشوف ان الموضوع تمام فاقول للناس عليها. انما ان انا ادخل معمل وابحث ونتائج مش شغلتي، انا مش عالم، انا طبيب. فده يعني نقطه برضو توضح للناس، يعني انا بشوف ده فيه ايه ومكوناته ايه، ومكوناته دي تخصص، يعني انا سموم ودكتور وتغذيه، فانا فاهم الاوميجا 3 اللي موجود هنا، نوع الفيتامين اللي موجود هنا ده اكتف ولا مش اكتف، ما هو المغنيسيوم اللي في الاكل ده جلايسينيت ولا اوكسايد ولا ايه، فده اللي انا بعرفه. ده موجود كذا وكذا وكذا، ده يبقى هايل في كذا ويبقى هايل في كذا ويبقى هايل في كذا، مش عشان الناس بتقول السبيرولينا كويس، عشان انا عارف جوه السبيرولينا في ايه. وده يعني كطبيب، ما انا مش واحد برضو مهندس بينقل طب، فده برضو مش محتاجه ابحاث كتير. لو حاجه بقى ما حدش يستخدمها ومش عارف محتواها، لا يمكن اقول اسمها ولا افكر فيها. يعني زي مثلا اخر مره الام ام اس، ليه يا دكتور ما بتقولش على الماده المعجزه؟ ليه يا دكتور جيم هامبل غير العالم وبيعالج كل حاجه؟ طلعت بمنتهى الصراحه في فيديو الاكتئاب، قلت انا ما عنديش خبره وما عنديش عيانين وما اعرفش عنها حاجه، فاقول للناس ايه؟ لا اعلم الا يعلم، ابعتوا لي فيديوهات وانا اذاكرها وادرسها واجيب اصلها وفصلها واطلع اعمل لكم حلقه عنها. فانا كده يعني عارف المكونات وشايف ايه اللي بيحصل. اوكي، حاجه ما اعرفهاش، وانا طلعت في مره قلت في قناه انا اعرف كل حاجه وبعالج كل حاجه، زي ما الدكاتره بيقولوا الدكتور اللي بيفتي في كل شيء. لا، انا لا افتي، انا العلم ده تطبيقي، مش بتكلم على الكوكب الفلاني مشي من جنب المريخ الساعه 2، لا ده حاجه انا بدي حاجه للناس والناس بتخف، فما حدش يقول بيفتي ده تجارب علميه. تاني حاجه، ما بقولش حاجه مش عارفها او مش مجربها او واثق ان في مليون بني ادم بيسمعني هيستخدمها، مصيبه يعني لو قلت حاجه غلط، حاجه مسممه مثلا لمليون بني ادم، ده انا مش هورد هتلسوع يوم الايام. فلا، دي امانه، فانا اللي بوصله للناس بكون عارف محتواه، واثق ان هيأثر مع الناس، هيفرق مع الناس، ولا مش هيبقى فكر تاني، يبقى فكر اولاني. دكتور كريم، سأنقل إليك وجع الناس وبكل صراحة ومن دون ملاطفة بالموضوع. حضرتك طبيب، مليون متابع، على الأقل مليون إنسان يحترمك ويحترم علمك ويقدر علمك، ولكن وبصراحة في طبيب بيقول شيء وأحيانا نسمع من أطباء غيرهم بيقولوا العكس. يعني بصراحة كثير من الناس يشعر بأنه تائه، أحيانا ربما بيسيروا الشك، طب مين اللي على حق؟ طبيب درس بالجامعة وتخرج وعنده خبرة وبيقول لي كل كذا أو ما تاكل كذا أو مرضك كذا وعلاجك كذا، وطبيب آخر بيقول لي العكس تماما. والناس كيف تعرف مين اللي على حق؟ كيف تعرف مين اللي عم يعالجهم ومين اللي عم يسمهم؟ عندك حق، يعني انا لو ما عنديش تجربه طبيه، واحد يقول مثلا الفول السوداني اللي هو البينات ممتاز وفيه بروتين والبروتين رخيص، وواحد يقول ما بقول ما تاكلوش خالص لانه مسبب للحساسيات وبيبوظ المناعه وبيبوظ الامعاء، الفول السوداني مش للبني ادمين. فيعني دكتور اسمع كلام مين حضرتك؟ ده في دكتور عامل فيديو الله يعمر بيته عن الفول السوداني بس، تيجي انت تقول الفول السوداني ازاي؟ بص بقى، احد الحاجات اللي انا بقولها في فكر تاني دايما، اسمع جسمك. مفيش اتنين على كوكب الارض شبه بعض. ليه؟ لان استجابتك لما يدخل من فمك متوقف على حاجات. حمض معدتك قد ايه؟ بتندغ الاكل كويس ولا لا؟ الاكل ده عليه مرشوش ولا لا؟ بايت ولا لا؟ مغلي ولا لا؟
الانزيمات بتاعت هضمه كويسه ولا لا، عندك بكتيريا وكانديدا ولا لا، عندك تحسس ولا لا، الميكروبيوم كويس ولا لا، مناعتك او عندك حاجه في الانزيمات زي مثلا انيميا الفول ما عندوش انزيم للبقوليات وهكذا. فانت كل ده الخلاصه ده الاستجابه بتاعتك لما يدخل فمك. في 2 شبه بعض في الكوكب في كل الحاجات دي، حتى التوينز التوأم، حتى التوأم الميكروبيوم واحد. لا. فدي اول نقطه. لا تصلي على النبي كلام كبير. دي اول نقطه. اسمع جسمك. في ناس مشيت نباتي قالوا انا مش لا يمكن، ده ممتاز. في ناس مشيوا لحوم بس قال انا مش هسيب اللحمه طول عمري. ما ده بني ادم وده بني ادم، لا بس ده اختلاف رهيب. فاولا صدق جسمك بيقول ايه، اسمع جسمك. تاني حاجه يعني في دكتور بيعارض دكتور، يعني ده غلط ولا ده صح، فرق بين غلط وده صح ولا ده قديم وده جديد. ده مهم قوي الكلام ده. يعني ممكن الاثنين اخر الابحاث بيقولوا عكس بعض، ساعتها دي هتبقى خلاص احنا دخلنا في حته صعبه. انما واحد اتخرج من 50 سنه وبيقول الكلام ده من 50 سنه، وفي دكتور اتخرج من فتره مثلا بس بيقول الكلام الجديد يا جماعه الجديد، فده يمكن الجديد اتغير، يمكن فعلا الامراض ظهرت فوجدوا ان ده ليه علاقه بامراض، فبرضه احطه في دماغي كلام جديد وابحاث جديده ولا ناس درست الطب من 90 سنه ويمشوا الحاجه بشنطه الدواء. دي حاجه. يبقى انت سمعت جسمك، لان الاثنين مفيش اتنين شبه بعض. تاني حاجه ده قديم ولا جديد. تالت حاجه مصدر الثقه، مش اي حد تسمع له. في ناس بتسمع لك عشان تبيع لك حاجه. حتى انا شك يعني في اللي قدامك وجربه في حاجه صغيره، نفعت جربه في حاجه اكبر. انما لا تديني ثقه مطلقه لنا ولا غيري، ما تديش ثقه مطلقه لحد، ما تديش ودانك الاثنين لحد ابدا، لا كريم علي ولا علي كريم ولا السيده ام سوسو، ما فيش الكلام ده. انا ليا عقل، ربنا اداني عقل واداني جسم، العقل افكر والجسم اجرب على ما استطيع. ساعتها هتعرف توصل ساعتها. انما الناس اللي بتقول لي اصدق مين، ده واحد قاعد ورا التلفزيون مش قادر حتى يجرب يعني يشيل السكر من اكله، الكلام ده غلط، المخ ما بيمشيش من غير سكر، انتوا بتقولوا ايه يا اخي؟ ليس مسؤوليتي ان انا اعلمك، انا اوصل العلم. انما التعلم انا يعني كل واحد مسؤول عن تعليم نفسه. انا بديك معلومات، انت بقى تجرب وتقرا وتبحث. هو في اهم من الصحه عشان تبحث وتثقف نفسك فيها؟ انا عن نفسي ما عنديش، وبطلب من ربنا يعني النعمه الوحيده اللي تستديم، مش النعمه الوحيده، اكبر النعمه اللي يا رب احفظني فيها الصحه. مادام عندك صحه تتمتع بفلوسك، تتمتع بعيالك، تتمتع بالدنيا، تعرف تعبد ربنا، تعرف تتصدق، تعرف تشتغل، لو وقعت تقوم. انما ما عندكش صحه هتعمل ايه من اللي انا قلته ده كله؟ هتعمل ايه يعني؟ ما عندك مليار جنيه وعندك سرطان في المرحله الرابعه، هتقول خدوا المليار اكل يعني دقه واحده بس شيلوا السرطان مني. ما حدش عارف نعمه الصحه. الحمد لله فضل ربنا ان احنا نعرف الصحه واحنا اصحاء، مش واحنا لا مرضانين. اعرفوا نعمه الصحه والحمد لله من دلوقتي. فالصحه ثم الصحه، مش مسؤوليه اثقفك. انا بديك المعلومات، اي كلام في كل القناه بتاعتي انا بفتح لك مواضيع. زي الناس تقول دكتور انت ما قلتش كذا، انت ما قلتش كذا، وانا هقول كل حاجه ازاي؟ او انت بتعمل ايه؟ يعني انا بفتح لك، بقول لك في حاجه اسمها لاكتينز في قشر الطماطم وقشر الفلفل وفي المكسرات وفي البقوليات. شوف بقى اللاكتين، ولو مثلا حطيتها في حل الضغط مش هتضرك. انت بقى ابحث ودور وجرب تصدق يا دكتور فعلا البقوليات بتجيب لي انتفاخ، يبقى انت فهمت اهو. كمل بقى وخد بالك. إيه يا دكتور انا وشي يعني بعجز على طول، السكر جرب منعت السكر، ده فعلا كده. اجرب بقى اقلل الفاكهه عشان السكر كتير، ما اخدش عسل عمال على بطال، ما اعملش رجيم واكل 5 كيلو بلح. ما هو حاجه طبيه حضرتك، سكر بتاع ربنا، مش الكلام ده بحدود. انا بفتح لك وانت تكمل الطريق. انما انا متخيل ان انا هقول لك من ايه تو زد، ده انا كده لو سبت عيالي وبيتي وعيادتي وقعدت 24 ساعه اكلم الناس مش هوصل، مش هقفل الموضوع من الالف للياء خالص، مش هقدر. ومش شغلتي ان انا اوصل من الف تو زد، انا بفتح مواضيع، بقول لك خد بالك في فكر تاني. مين اللي يفكر، انا ولا انتم؟ الناس، كل واحد يفكر لمصلحته. انا مش بفكر للناس. كريم علي الإنسان اللي بينصح الناس
شو تاكل وشو ما تاكل وعن شو تبتعد وأسلوب الحياة اللي تغير والزمان اللي تغير، يا ترى كريم علي نفسه كيف يعيش؟ من ناحيه الاكل شو بياكل؟ شو بيعمل؟ كيف عايش بحياته؟ دي احد الاسئله الغلط. ناس كتيره بيبعتوها لي، قول لنا جدولك. ما انا لسه قايل مفيش اتنين شبه بعض، مفيش اتنين ستايلهم واحد. انت مش زيي ولا يمكن تبقى زيي. ليه؟ لان انا بعشق التجربه. كنت 101 كيلو في ثالث او رابع فيديو، الصور موجوده، وان انا كيف خسرت 25 كيلو في خلال سنه. فانا جربت كل حاجه. يعني مثلا الناس، انا اي حد يقول كلام وحش على الكيتوجينيك يبعتوا لي يا دكتور بيقولوا على الكيتوجينيك بيسيب امراض وبيجيب وهيموت. يعني زي ما كنا انا حامي حمى الكيتوجينيك، انا دلوقتي مش كيتوجينيك، وده هيبقى مفاجاه للناس. ايه احنا ماسكين في الكيتوجينيك عشانك وانت مش كيتوجينيك، الدكتور خدعنا. لا. انا جربت الكارنيفور وقلت ان انا المغنيسيوم نقص وما عنديش امراض مناعيه، فما حبيتش اللحمه على طول. الكيتوجينيك مشيت بيه فتره. انا دلوقتي بجرب حاجه جديده، يعني برضه عشان الناس ما تتخضش، برضه ما لا فيها فاكهه ولا فيها سكر ولا فيها رز برضه، يعني عشان الناس ما تقولش لا ناكل بقى زيه. لا لا، انا عامل حاجه ستريكت قوي. حتى الناس في الفيديوهات الاخيره يقول لك خسيت يا دكتور، اوعى تكون بتعمل عيان. انا بجرب حاجه في نفسي وهعمل عنها حلقه، يعني لما تكتمل اقول سواء نجحت او فشلت النظام ده انا عملته وعمل فيا كذا وكذا، بس هرجع الكيتوجينيك تاني. يعني انا حياتي كيتوجينيك، بس دلوقتي انا مش كيتوجينيك. الخسسان ده مش كيتوجينيك، حاجات تانية هقول لكم عليها لما تنجح التجربه او فشلت التجربه. ربنا يستر. فانا ما حدش له دعوه بيا. انا يعني انت جرب اللي ينفعك، جرب هدفك، جرب انت عايز ايه، جرب جسمك الميكروبيوم بتاعك عاوز ايه، امراضك فيها ايه، وجرب. انما انا هقول لك يعني مثلا انا هقعد يوم صدر فرخ مثلا، هتعمل زيي؟ هاكل هوليون بس، هقعد النهارده من غير ميه بميه لمده يومين، حاسس ان انا مثلا في حاجه مقلقه في جسمي، 48 ساعه ميه يا ابو كريم، مفيش حاجه ثانيه. هتعمل زي ليه؟ انك تسال واحد قول لي انت اكلت ايه عشان اعمل زيك، ده يعني يبقى احنا عمري ضاع. في قناه فكر تاني لو وصلت الفكره دي الناس تقلد واحد تاني. يا ترى من هم حول كريم علي، المقربون من كريم علي، زوجتك، بنتك، أهلك، إلى أي درجة متأثرون بفكر تاني؟ لو كذبت هتلسع وهروح جهنم. مزمار الحي لا يطرب. أي ممكن أمي شوية، إنما الباقي لا أستطيع السيطرة على كل الناس. ما يتوقعوش إن الناس مثلا إن مراتي بقى ما بتاكلش. طبعا بتخانق معاها 24 ساعة، ولو بدخل مرة يعني مرة. وبنتي طبعا أنا ضعيف معاها، وقلت الأطفال ما ينفعش إن أقول لهم امنع السكر والشوكولاتة والحلويات هيموتوا. إنما مرة في الأسبوع إيه يعني، بروكلي مرة وكورن فليكس مرة، إنما عشان لما يكبر ويعقل يبتدي يلحق نفسه. فمرة دخلت البيت لقيت ازازة زيت نباتي في بيتي. انا يعني كنت هسيب الكلاب البوليسية على مراتي. ايه ده؟ ايه ده؟ في بيتي سمنة زيت ذرة ولا زيت ايه ده؟ ايه ده؟ يا كريم صحاب بنتك بيجوا ما بياكلوش اي حاجة الا بطاطس محمرة، احمر بطاطس فيها انا، فجبت الزيت عشانهم. لا بنتك ما بتاكلش، اخدتها في طبعا في الزباله في الحمام رميتها، ده سم. قلت لها اللي يجي بيتي يحترم يعني اللي فيه. مش يجوا يعني تحمر بطاطس ايه اللي تحمريها؟ اعملي لهم في الفرن بطاطس. مش هقول لبطاطس مراتي ما تاكليش بطاطس انت والعيال عشان دي كربوهيدرات عاليه هتقلب الترابيزه في وشي. هم عايزين يعيشوا يا عم، احنا مش عيانين، هتمرضنا ليه؟ ابويا يابا الحاج العيش، ابوس ايدك بطل اكل عيش يا ابني، انا بقالي 70 سنه باكل العيش والفول قبل ما انام. هتيجي تقول لي باكل العيش عيش لوز وموز وبتاعك ده؟ مفيش كلام ده. انا مش قادر ابطل ابويا العيش. امي بقى بتسمع كلام الحمد لله بتدوى السكر، امي يعني مصدقاني. فايه امي اكتر واحده متاثره، انما الباقي ما يسمعوش الكلام. وهي يعني ربنا يشفي الجميع، بس يعني ما اتمناش ان هم يحتاجوني خالص في يوم من الايام، ما اتمناش. كيف بيشعر الدكتور كريم علي لما بيشوف انتشار الأمراض من حوله، حتى ربما بالمقربين منه، مع علمه أنه ربما هذه الأمراض ترجع لأسلوب حياتنا ولأسلوب
أكلنا ولأسلوب تسممنا بما هو حولنا. هو ده الدافع اليومي. انا ليه بعمل فيديوهين 3 في الاسبوع، وليه مصر ان انا اكمل في هذا الطريق، وليه اتعرض للنقد وناس من الدفعه يقولوا انت جاهل، ودكاتره زمايلي يقولوا انت نصاب. انا ايه اللي خلاني استحمل ده غير ان انا شايف ان في الناس محتاجه. الناس العيانين، شوفوا عدد الناس اللي بيقعوا بالسكر وبالسرطان وبالضغط وامراض التصلب الشرايين. احنا ممكن ننقذ الناس دي. فالحزن اللي جوايا يعني للناس دي احد اهم الموتيفيشنز او الدوافع ان انا بشتغل ليل نهار عشان اوصل فكرتي. ده ليه حافز رهيب ان انا بشوف الناس بتقع بالامراض. طيب يا دكتور، بصراحة والدك منه حالة استثنائية. والدك هو مثل كثير من الناس يلي بيقولوا نحن طول عمرنا عشنا هيك، واصلا ما بيشوفوا البديل. يعني لما حضرتك بتقول انه اكل كذا مثلا مسم، او البطاطس المحمرة المقلية بالزيت مسم، اكثر الناس ربما ما بيعرف شو هو البديل. احد رسلي او رسالاتي في هذا البرنامج ان انا بدي البدائل. عامل حلقه عن البدائل، حلقه عن الفيتامينات. ما قلتش للناس ما تاخدش لاكتينز، انا قلت اغلوهم في ميه مغليه. ما قلتش للناس ما تاكلوش فاكهه الا اللي عنده سكر مثلا، او عنده سمنه او كبد مشكله. انما الفاكهه مرتين في الاسبوع. فانا بحاول اللبن، ما بلاش لبن بقري، قلت عندكم لبن الابل، لبن الجاموسي، لبن المعيز، لبن الغنم. الناس مسكت انت بتحرم اللبن، ما عندك 100 نوع تاني. ربنا على فكره يعني ادى اوبشنز كتير قوي، بس احنا اتعودنا على اللبن البقري. اغيره ازاي؟ احنا اتعودنا على الحاجات المسكره وصينيه البسبوسه والكنافه قدام التلفزيون. طب ايه البديل؟ الناس بتقول لي بديل السكر ده سم. ايه بديل اللبن البقري؟ في بدائل. انما في حاجات، العيش البلدي يا دكتور، اقول لهم عيش اللوز ولا عيش جوز الهند؟ يا دكتور عيش عيشه اهلك، احنا لاقيين العيش البلدي. لما هتقول لنا عيش بلوز مفيش بديل، احنا اتعودنا عليه. فانا يعني المستوى الاجتماعي طبعا او الاقتصادي بيقف عائق قدام ناس كتير. فمش هقول ده لو ما عندوش بدائل. طب لو سمحت قلل من الحاجه الوحشه اللي بتاخدها. ماشي يا عم، العيش البلدي ما تستغناش عنه، بلاش رغيفين كل يوم، نص رغيف وخلاص. يعني اللي ما تقدرش عليه كله، يعني ما تقدرش تسيبه كله، ما تاخدوش كله، سيب نصه، سيب ربعه، لغايه ما ربنا يعني نجد حل رخيص يعني للناس لكل البدائل. انما صدقني كل حاجه في العالم ربنا اداها بديل امن، بس احنا ندور ونتعلم. طيب هذا الفكر لحد الآن أكثر الناس بيعرفوا من خلال يوتيوب. هل يا ترى ممكن في المستقبل القريب الناس تشوفك وتقابلك وتسمعك وجها لوجه؟ أنا قلت قبل كده يعني الناس جولي في قناتي، أنا ده دوري بقى الفترة الجاية إن أنا أروح للناس. طبعا تحضير إن أنا يعني أعمل كونفرنسز في 5 6 7 بلاد، عايز تحضير وعايز وقت وعايز أفضي، لأن أنا عندي عيادة، أنا مش متفرغ لليوتيوب. اليوتيوب في حياتي خمس حياتي، في عيلة وأسرة وشغل وبيزنس، وعندي عيادة وعيانين ودراسات. فعشان أفضي جولة ده مهم جدا، موجودة في الخريطة إن شاء الله. يعني أول السنة الجاية ممكن أعلن عن الجدول الكامل، لأن ده مهم. بس يعني برضو الناس تعذرني، أنا مش متفرغ لليوتيوب. أنا لو متفرغ لليوتيوب خلاص يوتيوب وكونفرنسز وأسافر من هنا لهنا. إنما أنا حياتي ده خمس حياتي اللي انا بديه اليوتيوب. فشور في الفتره الجايه هيبقى فيه انتقالات وكونفرنسز فيس تو فيس، اكلم الناس واقعد مع الناس، ويبقى فيه زي عملت لقاء في باريس كان حميمي جدا وجميل جدا ودافي جدا واستفدنا من بعض جدا، وحسيت انك تقرب من الناس ده نعمه من عند ربنا. فهكررها مره واثنين وثلاثه، بس هو تنظيم وقت مش اكتر. وين ممكن الناس تشوفك غير باريس؟ العرب بقى، الدول العربية، يعني بالسعودية، مصر إن شاء الله، الجزائر، تونس، المغرب، العراق. طبعا لو إن شاء الله الموضوع يبقى أكثر أمنا، أو نتواصل مع حد هناك، إن شاء الله مدينة هادية. لبنان في الخطة طبعا، كل الدول دي. الكويت، الأردن لازم أروحها، يعني ناسها محترمين وعندي اصحاب فيهم كتير ومتابعين كتير من الاردن. وانا اصلا يعني عشت 6 7 سنين في الاردن وانا صغير، ف يعني متصل بيها عاطفيا. الكويت
والكويت بس حر قوي عندكم على فكره، هاجي لكم في الشتاء. والبحرين؟ ما عنديش ناس كتير في، يعني ما عنديش اودينس. لو مع الوقت هيبقى في اودينس، اللي يوديني السعوديه ولا الكويت والبحرين وقطر هتبقى يعني كلهم جنب بعض حبايب كده. طيب دكتور، سؤال ربما يكون مزعج أعتذر مسبقا عنه، نزعل يا حبيبي اسأل. ولكن هو بصراحة سؤال يطرحه البعض، ونيابة عن هؤلاء حأطرحه على الدكتور كريم. البعض ربما يشتكي أنه ربما كلفة الاستشارات ربما تكون مبالغ فيها. ده بيزنس ولا طب السؤال ده؟ يختلف تماما. بس لا، اعوذ بالله ان انا اكون بستخدم البيزنس عشان يعني ساعة الناس. اولا كلفة الاستشارة غالية بالنسبة لمين؟ هتقول لي مثلا اكثر الناس من مصر او العراق او الدول اللي هي مش، يعني احنا في بلادنا مش غنية قوي، ماشي. بس انا عايش في دولة اوروبية، لما باجي ادفع البنزين، لما باجي بدفع فاتورة الكهرباء، ما بدفعش بالجنيه المصري، انا بدفع باليورو. يعني لتر مثلا لتر البنزين اللي احنا بنحطه في العربية بيورو و6 1.6. يعني ده في بلدي اللتر مثلا ب 35 جنيه لتر البنزين في بما يوازي 35. فهل يعقل ان انا يعني اخلي استشاراتي يعني مفتوحه بعمله البلد اللي من الناس منها؟ يعني مثلا يقول لي 500 جنيه مصري مثلا، اوكي ممكن في مصر كتير، انا عايش في اوروبا فغصب عني دي تسعيره هنا. دي نقطه يعني لازم اقولها. تاني حاجه، لو يعني لو الاسعار قليله قوي انا مش هعرف اخدم حد. هيجي لي مثلا 1000 استشاره كل يوم، هضحك على الناس. ما للاسف احنا مش تيم اوكي، تيم في الويب سايت في اليوتيوب، بس في الطب معيش مساعد، انا اللي بشوف الحاله وبذاكرها. وفي نقطه تانية، هي مش انا لو انا قاعد في عياده دخل لي عيان كذا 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 اتفضل. وفي ناس على فكره في بلادنا بناخد 3000، يعني ما اعرفش بيوازي كام، كتير يعني 3000، وبيكتب لك روشته ويديها لك ويمشي. انا لا، انا بعرف التغذيه وبعرف التاريخ المرضي لكل الامراض، وبعرف ابتدت ازاي. يعني مثلا بتكلم حوالي معاه ساعه، نص ساعه لساعه الا ربع مكالمه دولي، او مش دولي، مش فلوس دولي، يعني واتساب او كده. وبشوف كل جوانب حياته، الغده الدرقيه والمبيضين والمراره والهضم والميكروبيوم، لان انا كده الناس دي وثقت فيا. وهقول النقطه اللي بعدها اهم برضو. فده بياخد مني وقت، وبقعد اذاكر الحاله كويس واطلب التحاليل بتاعتها واكتب التقرير الغذائي والمناعه والهضم وعلاج المرض. يعني انا بتكلم 4 دكاتره في بعض. فبرضو الفاليو، وده اللي انا بعلمه للناس في البيزنس، ان الفلوس هتجري وراك امتى؟ مش لما تضحك على الناس وتنصب عليها، لما تدي قيمه، لما تدي حاجه الناس تبقى فرحانه. الله يكرمه ده فهمني مرضي، يا الله يكرمه عرفني جسمي، فهمني التغذيه، واداني ادويه من الطبيعه ما اقعدش طول عمري ماشي عليها. هل هذا لا يستحق مبلغ من المال اكثر من غيري؟ دي حاجه. النقطه اللي بعد كده، انا يعني مش بقول لك ناحيه مرضك من ناحيه واحده، انا بقول لك من جميع النواحي. انا بوريك من كل الجوانب. فانك بحط لك بلان ل3 شهور. بعد ال3 شهور انت بتكون قادر تعرف جسمك وتحط جدولك بنفسك بعد كده، تغذيتك، وفاهم عيوبك وفاهم مكملاتك. فانا يعني بدي السيرفيس دي بقيمه، بدي السيرفيس دي بكل ما املك من معلومات في كل المجالات اللي تدخل لهذا العيان عشان افيده. فما تجيش تقول لي لا يعني فيزا غاليه، ما دي اسعار اوروبا العاديه، وحتى لو زياده شويه انا بديك كل ما املك. ده الطب. هنتكلم بيزنس، يعني تقول لي برضو، يعني ما تقوليش ان انت ما بتحبش الفلوس او انت مش محتاج فلوس أو لا. انا عشان اوصل لهذه المعلومات انا ذاكرت سنين، عشرات السنين على فكره. يعني مش 3 4 سنين. يعني انا متخرج من عندي 25 سنه، شوف بقى فاضل لي سنتين ولا 45، تتكلم في 20 سنه ولا 30 سنه. فلما واحد يقعد معاك نص ساعه
يديك خبره 30 سنه تقول لي فلوس كتير؟ لا انا شايف ان هي مش كتير الصراحه. فده رايي يعني. ده وبعدين في حاجه اكتر واكتر، ده اكل عيشي على فكره. يعني اكل عيشي مثلا لو انت بتعلم الناس البيزنس، طب يا دكتور معلش يعني خليك معانا شويه، ماشي، ما ده يعني سايد واي مش الاساس. انما انت بتكلمني انا بجيب لبنتي ولعيلتي الفلوس من الطب، فمش فاهم يعني ايه لما انا اطلب فلوس منها مقابل. زي الناس تقول لي انت وقعت من نظرنا لما عرفت ان انت بتستشير بفلوس. نعم، لو ان حد قال لكم ان انا طبيب ببلاش، او يعني العلم اللي عندي بديه في اليوتيوب مش ببلاش يعني، اوكي ده اللي انا للعالم للناس يفيد الناس حسنات وبركه و انما انت قاعد معايا لوحدك وبشرح حالتك لوحدك وبكلمك علاج مرضك عايزه ببلاش ازاي؟ ده انت لو رحت الباكو بسكويت للراجل في السوبر ماركت مش هيدولك ببلاش، وده بدولار ولا ربع دولار بسكويت. ما بقول لك انا بكلمك في صحه. تو ازاي تكشف بالناس بفلوس؟ وين تو وين، اكسب وانا اكسب، ده اكل عيش، ده رزق بتاع ربنا وانا ما بتنزلش عنه، ده حقي. طيب دكتور كريم، ما بعد المليون متابع كيف يختلف عن دكتور كريم ما قبل المليون متابع؟ والله لما يبقى عندي 10 مليون 100 مليون، طول ما في بني ادم على كوكب الارض، ولا بلاش كوكب الارض يعني بلاش هكس يعني، في الوطن العربي الحبيب بتاعنا، طول ما في واحد معلوماتي هتنفعه انا زي ما انا. ونفس رسالتي. الناس اللي يقولوا الشهره والغرور مفيش الكلام ده يعني. هو انا نفسي انا لغايه دلوقتي بروح العياده العاديه وبكلم الناس العاديه، لا في غرور ولا في حاجه، بس ما بردش على ناس كتير عشان بس ضيق الوقت. مش كده الناس يقولوا الشهره والغرور غيرك، لا انا كان عندي 5000 كنت برد عليهم واحد يراجعوا الفيديوهات. انما دلوقتي عندي مليون، وده خلي بالك ده مليون اللي عاملين سبسكرايبرز. نعم. والقناه يعني في الاحصائيات 40% من السبسكرايبرز، يعني في مثلا زيهم مرتين مش عاملين سبسكرايبرز في القناه، بيتفرجوا بس من بره او ما عندوش اشتراك في اليوتيوب. نعم. فانا هرد على يعني هبقى مسؤول عن رد عن 2 مليون بني ادم. انما رسالتي للناس هي مش هنتقل لتلفزيون زي ما وعدت الناس قبل كده، مش هنتقل لحاجه طبعا ده اكثر انتشارا، بس انا اللي اكون منتج. قلت لك الناس ده قبل كده، لو انا انتجت بفلوسي برنامج تلفزيوني اقدر ساعه واعمل برنامج عشان اتكلم براحتي، عشان ما الاعلانات ما تمشينيش في ناحيه معينه، عشان ما ابقاش سبونسر واروح المدير يبقى مدير القناه، لان انا يعني مش عايز اقول لك بكره، انا يعني اموت كل يوم ولا ان انا اشتغل عند حد. هو يعني انا وده اللي بديه للشباب الصغير، سيبك من الشغل عند ناس، بطل تبني احلام ناس تانية يا ابني، روح ابني لك حلمك. لو انت عندك 100 جنيه يعني انت ومالكش ريس وبتنام تنام احسن لو بيديك 10000، ولو غضب عليك يا رب ده لا يطردوني بكره هبقى في الشارع عايش ازاي. فانا ما بحبش ليه ريس. فلو في خطوه اكبر لازم انا هبقى ريس نفسي برضو. بس انا لغايه الان انا مرتاح مع اليوتيوب، محقق لي اللي انا عايزه، وواصل للناس بشكل جميل، ويعني مرتاح قوي اليوتيوب. فما فيش يعني تغيير في الفتره القريبه، على الاقل اتليست نوصل ل 5 مليون او 10 مليون ان شاء الله. ان شاء الله. شو شايف في مستقبلك؟ ضلمه بعيد عنك، شايف بلاوي قدام، ناس هتحاربني وهتكرهني، وشركات الادويه يحطوني في دماغهم وهيدونا حقن. والله مش عارف. بص يعني انا بحط الهدف وما اعرفش الطريق ايه، وده المفروض الناس كلها تعمله. يعني انا عايز اروح مدينه كذا، الدنيا هتاخدك شمال يمين، فالطريق مش لازم. محدش على فكره في العالم كله حط خطه انه يوصل لهدف معين بعد كام سنه ومشي في الطريق ده، لا يمكن. حصلت مصايب وغيرت ومشاكل ووقعت وقمت والطريق ده اتقفل في وشك وظهر حاجه تخلصها الاول وبعدين ترجع لطريقك. فانا ما اعرفش الطريق ومش شايفه. مش لازم وانا مسافر مثلا من ميونخ لبرلين اشوف برلين اللي قدامي اهي، لا انا بشوف ال 100 متر اللي قدامي، بعد ال 100 متر اشوف ال 100 متر اللي بعدها. فانا دلوقتي هدفي ان انا اوصل لاكبر عدد ممكن ونغير عقول اكبر عدد ممكن، وان احنا نقدر نوصل ان احنا نعلم الكلام ده في المدارس للعيال الصغيرين. ده الهدف. اوصل له ازاي بقى؟ انا بشتغل كل يوم يعني على نفسي، وبذاكر كل يوم، بكل ما كان اشوف ناس اكلمهم، اديني عامل قناه يوتيوب، واديني بحاول. عارفش اوصل للهدف ده ازاي، بس هو ده الهدف اللي قدامي. كل اللي عندي ده يوصل لكل الناس في كل حته في كل الاعمار.
ربنا يوضح لنا الطريق يبقى شكله ايه. دكتور كريم علي أشكرك، لا الشكر ليك، شرفتني. ربنا يخليك، الله يخليك. اسعدتني بهذا اللقاء واسعدت المشاهدين جميعا. وهذا هو مش مهايبر ولا حاجه. شكرا لك. تسلم عليك. شكرا. سلام. السلام عليكم.